السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كيكة الكريب من دون فرن. كيكة جدا رائعة، شكلها كتير حلو بالتقديم، طريقة جديدة كمان لنقدم الكريب. حنعمل عجينة الكريب جدا ناجحة، فيكن تستعملوها كمان بكتير حلويات. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة لعائلتكم ولضيوفكم، وكتير حتعجبكم ان شاء الله. أول شي بدنا نبدأ بتحضير خليط عجينة الكريب. بيلزم لنا 4 بيضات بحرارة الغرفة، حضيف عليهم ملعقة صغيرة من سكر الفانيليا وبدي أخفقهم مع بعضهم شوي. ما في داعي نكتر كتير الخفق، بس تنوصل لهيدا القوام ولهيدا اللون بكفي معنا، وبدنا نضيف باقي المكونات. هلأ حضيف على البيض 3 أكواب من الحليب السائل، بالإضافة ل3 ملاعق كبار من السكر. رشة ملح خفيفة، وبنخلط المكونات مع بعضها. وهلأ بدي ضيف عليهم كوبين من الدقيق المنخول أو الطحين المنخول، لازم يكون منخول حتى نحصل على نتيجة أفضل. ما منضيفهم دفعة واحدة، منضيفهم بالتدريج ومنخلط. بالكريب ما بدنا نكتر كتير خفق، بس نضيف الطحين مشان ما تطلع معنا العجينة قاسية. بس بدنا نخفق شوي وبعدين ننتقل للسباتولا أو أي ملعقة عنا. نخلط الطحين حتى يمتزج بشكل كامل، وحضيف عليهم 3 ملاعق كبار من الزيت النباتي. خليط الكريب بيتعدل معنا على النظر، يعني لازم يكون بهيدا القوام. اذا حسيناه كتير تقيل معنا يعني بده حليب زيادة، واذا حسيناه كتير سائل يعني بدنا نضيف شوية طحين. ما بنكتر بالاضافة، شوي شوي حتى نوصل للقوام المطلوب. وهلأ بعد ما خلطت كل المكونات عم صفيهم حتى احصل على قوام متجانس وسلس اكتر. بنصحكم كتير بهيدي الخطوة للكريب، لأنه بتعطي قوام كتير منيح وبتشيل أي تكتلات عنا، فبتطلع العجينة جدا ناجحة. هلأ حغلف الوعاء اللي عندي وفوته على البراد لمدة 30 دقيقة. كمان هالشي بخلي العجينة ترتاح عنا، أو الخليط بالأحرى يرتاح عنا، ويصير عنا نتيجة أفضل. وهلأ بعد التبريد صار خليط الكريب جاهز عندي. قبل ما نبلش نشتغل فيه لازم نخلطه حتى يكون أي شي مركد عنا من تحت يرجع يختلط بشكل منيح. هستعمل ربع كوب هون مشان اعبي فيه خليط الكريب ودغري صبه على المقلاية، هالشي بيسهل علينا. وكمان اذا ما موجود عنا اكواب بنرتاح فيها بالشغل، بركوة القهوة بنحط خليط الكريب وبنسكب على المقلاية. هيك اريح بكتير من الكفكيرة او الملعقة الكبيرة. وانتو على النظر بتشوفوا المقلاية عندكم قديش حتحتاج، يمكن تحتاجوا اكتر بشوي من ربع كوب، فبتزبطوا المقدار اللي بيخلي يعبي المقلاية كلها عندكم. هلأ منحمي المقلاية ما دغري على نار قوية، منخليها نار وسط حتى تاخد تحمية منيحة. اذا دغري بلشنا نار قوية حتورجينا انها هي حميانة، بس هي مش حميانة فعليا. فمنبلش نار وسط، بس نحسها حميت منضيف شوية زبدة ومنمسح بهيدا الشكل، ومنضيف خليط الكريب مباشرة، ومندور المقلاية حتى يتوزع بشكل منيح. الزبدة ما منضيفها بالبداية قبل ما تحمى المقلاية، لأنه بتصير بتنحرق عنا. منضيفها بعد ما تحمى ودغري منمسح بمحرمة كرمال تتوزع بشكل منيح. منقلب الكريب بس نحسها بلشت أخدت لون من تحت، نقلب على الوجه التاني. أول قطعة دايما منجرب فيها ومنشوف إذا ناجحة معنا ولا لا، وبتعرفوا كمان إذا الخليط تقيل معكم ولا كتير خفيف، بتصيروا بتعدلوا على أساسه. نترك على الوجه التاني، ما بتاخد ثواني وبتاخد معنا هيدا اللون. ما منطول كتير عليها حتى ما تصير قاسية عنا. مجرد ما أخدت لونين على الوجهين يعني صارت جاهزة. لازم كل قطعة كريب منخلص منها منحط تحتها منشفة، وكمان يكون فوقها منشفة كرمال تضل طرية عنا وما تصير قاسية. هيدي نقطة جدا مهمة. شايفين كل القطع بعد ما خلصت عندي كيف طرية وقوامها حلو؟ لازم هيدي الخطوة ابدا ما نقفيها، ولازم نعملها، كتير بتأثر على القوام. وهيك كل القطع صاروا جاهزين عندي. شايفين كيف قوامها منيح، ما طالعة سميكة ولا كتير كتير رقيقة، كمان اخده لون حلو وما عم تتكسر معي بس تلفها كمان. هلا بنحط الكريب على جنب وبدنا نعمل كريمة الخفق. عندي هون 500 مليلتر من كريمة الخفق. عم بستعمل هيدا النوع، فيكن تستعملوا اي نوع متوفر عندكم، بس ضروري جدا تكون كريمة الخفق باردة منيح عنا كرمال تخفق وتشد بشكل منيح. اذا ما متوفرة عنا كريمة الخفق فينا نستعمل كريم شانتيه البودرة الظروف، بنخلطها مع حليب سائل بارد وبنخفق بنفس الطريقة.
منضلنا منخفق، بتاخد تقريبا من 4 دقايق ل6 دقايق أو حسب البرودة اللي عنا وحسب قديش بدها حتى تشد عنا بهيدا الشكل. لازم تكون شادة ومش رخوة. وهيك صارت الكريمة جاهزة عنا. منبردها إذا ما حنستعملها دغري، ومنطلعها بس بدنا نبلش نشتغل فيها. هلأ للفواكه بين الطبقات عندي فراولة مقطعة، موز مقطع، ما لازم تكون الشرائح كتير سميكة ولا كتير رقيقة، وكيوي كمان مقطع بنفس الشكل، مع الأناناس والمانجو المقطعين. نوع الفاكهة اللي ما متوفر عندكم فيكن تستبدلوه بأنواع تانية. حاشتغل بقالب التشيز كيك كرمال ينفتح عندي بسهولة وتكون دغري قالب الكيك جاهز. بس أول شي بدي حط شوية كريمة من تحت حتى دغري تقعد القطعة وما تتحرك عندي، وتصير الطبقات من فوقها تنحط بسهولة. بلش بأول قاعدة بحط قطعة كريب. لازم قطع الكريب بتكون متناسقة مع حجم قالب التشيز كيك اللي عندي. ححط كل القياسات بصندوق الوصف أسفل الفيديو. فوق كل طبقة كريب منحط شوية كريمة منوزعها حتى تتوزع على كل الجهات. هلأ بدي بلش حط الأطراف، قطع الكريب على الأطراف اللي بعدين بدنا نطويهم ويكونوا على الوجه. فبدنا نحطهم بشكل منيح، بشكل كمان نفرغ الهواء على الجناب، ما يكون في فراغات كتير كبيرة حتى يطلع معنا شكل القالب حلو. وكمان ننتبه نحن عم نحط هيدي القطع انه الوجه يكون لبرا، والوجه التاني مثل ما شايفين هون اللي كان على المقلية الوجه التاني يكون لجوا حتى يطلعوا متناسقين، ما يطلعوا غريبين بالشكل بعدين. حطيت كريمة عليهم حتى يثبتوا كمان بشكل أكتر. الكريمة بتساعدنا انه يتثبتوا الطبقات ويطلعوا ملزقين بين بعضهم. وهلأ حبلش حط الطبقات. منبلش بأول قطعة كريب، منحط فوقها كريمة مثل ما قلنا، ما بدنا نكتر كتير ولا نقلل كتير، بشكل يتوزع بشكل منيح هيك. وهلأ حبلش أول طبقة ححط الموز المقطع على كل الجهات. برجع بحط فوقها قطعة الكريب التانية، وكمان بكمل بنفس الخطوات، بحطها بشكل منيح كمان مثل ما شايفين، ما بترك فراغات، بتأكد انها تكون حطت عليها بشكل منيح. وفوق القطعة كمان ببلش حط الكريمة. حتى فيكن تعملوا هيدا النشاط مع ولادكن، كتير بينبسطوا بهيدا التزيين، ما بدها كتير تعب كمان، وكتير طريقة شغلها حلوة. الطبقة التانية كيوي، وكمان برجع بحط الطبقة التالتة. كمل على نفس الخطوات حتى خلص كل الطبقات. وهلأ كمان طبقة المانجو. كمان نصيحة حلوة انه ننسق بين الوان الطبقات، يعني ما نكرر لونين بيتشابهوا مع بعضهم فوق بعض، ننوع بيناتهم حتى بس نشيل القطعة يعطي كسر بالالوان حلو، ما يكونوا متشابهين. شايفين كيف ما عم كتر كتير كريمة، لانه هن كذا طبقة، ما بدنا كمية كريمة كتير كبيرة ونفس الوقت ما عم قلل كتير. وهلأ طبقة الفراولة بوزعها بهيدا الشكل، وبرجع كمان بحط قطعة الكريم. ونقطة كمان مهمة بالفواكه، انه بس بدنا نقطعها نحاول قد ما فينا يكونوا القطع سماكتن مثل بعضها. ما بدنا قطعة تكون اسمك من التانية، بصير بعدين بس بدنا نقطع القطعة ونشيلها بيطلع شي اكبر من شي، ما كتير كمان بيطلع حلو. وهلأ اخر طبقة عم سكر على الطبقات اللي تحت بهيدي القطعة. بتأكد انها تسكر منيح، بفرغ اي هوا، بس كمان نشتغل على مهلنا كرمال تضل القطعة منيحة. منحط كريمة على هيدي الطبقة كرمال كمان بس بدنا نطوي الطبقات اللي حاطينهم على جنب ينطووا ويلزقوا عنا بشكل منيح على الكريمة. منبلش بالقطعة يلي ما فوقها شي كرمال نقدر نطويها بشكل مريح، وكل قطعة فوق التانية فوق التانية حتى نخلص كل القطع. منطويها على مهلنا بهيدا الشكل، ما منشد كتير كرمال نضلنا محافظين على شكلها. وهلأ بعد ما نخلص كل القطع بدنا نطويهم بهيدا الشكل. بس يصيروا جاهزين عنا بدنا نفوت الكيك على البراد، ما دغري منقطعه، ما لازم ابدا، لانه بصير الطبقات منهم كتير متماسكين على بعض اسا. بدنا نفوته على البراد ساعتين على الاقل حتى يتماسك بالاكبر. كمان كرمال نتجنب ينشف الوجه عنا، بنغطيه باي شيء، اي ورقة زبدة او ورقة الومنيوم او اي شيء متوفر عنا نغطي فيه الوجه من فوق.
وهلأ بعد التبريد صار قالب الكريب جاهز عنا. نفتح قالب التشيز كيك ومنبلش نقطع القطع. حقطع قطع قدامكن حتى تشوفوها كيف من جوا متماسكة على بعضها وشكلها كتير حلو. منقطع على مهلنا، وأهم شي نستعمل سكينة منيحة حتى ما تنزعلنا الطبقات ويضلن متماسكين بشكل منيح مع بعضن. منقطع على مهلنا ومنشيل القطع كمان على مهلنا. شايفين كيف شكل الطبقات حلو والفواكه كتير عطيتنا لون حلو. كيكة جدا ناجحة وكتير طعمها لذيذ وفكرتها كتير حلوة كمان. هيك بنكون عملنا كيكة من دون فرن وطريقة جديدة كمان لتقديم الكريب بشكل كتير حلو وطعم كتير لذيذ. شايفين كيف مقدار الكريمة طالع معنا ممتاز، لأنه في كتير طبقات ما كترنا كتير كريمة فطالعة كتير متزنة بين الطبقات. وكمان بعد ما قطعنا كمان شايفين كيف بعدها متماسكة مع بعض الطبقات. القالب كتير طالع شكله حلو، بيعملنا كمان عدد قطع منيحة. انا ما زينت القالب بالشوكولا، بنخلي القالب هيك لانه شكله حلو هيك. اذا زيناه حيروح شكل الوجه اللي عملناه وحتروح الفكرة من انه كريب. فالتزيين كمان بعدين على التقديم دوبت هون نوتيلا وزينتها على القطعة اللي بدي اقدمها. بنصحكم تزينوها هيك بشوكولا، بيضيف لها حلاوة، لانه الحلاوة بالكيك خفيفة. مثل ما شايفين استعملنا فواكه وكريمة، وعجينة الكريب منا كتير حلوة بالطبيعة فبتحتاج كمان تحلية اضافية. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.